حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا سليمان بن أبي مسلم عن طاووس سمع ابن عباس رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يتهجد قال: اللهم لك الحمد تقيم على السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد، لك ملك على السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد تنور على السماوات والأرض، ولك الحمد الحق، ووعدك الحق، ولقاؤك حق، وقولك حق، والجنة حق، والنار حق، والنبيون حق، ومحمد صلى الله عليه وسلم حق، والساعة حق. اللهم لك أسلمت، وبك آمنت، وعليك توكلت، وإليك أنبت، وبك خاصمت، وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت، وما أسررت وما أعلنت، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا وأنت، أو لا إله غيرك. قال سفيان: وزاد عبد الكريم أبو أمية: ولا حول ولا قوة إلا وبالله. قال سفيان: قال سليمان بن أبي مسلم سمعه من طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. نيريت دايبيا فاصلة عليا بوس وإن ذي بروفت كوت أب أتينيت تو أوفر ذي تهاد جود ببرا هي يوستتوسا آلها ملائك الهم أنت كيي مسا مووتي ولور دبليو وجمان فين ويلوك الهم لو كو ملكوس سامووتي ولور دبليو وجمان فين ويلوك الهمد أنت نور السامووتي ولور دبليو وجلايك الهمد أنت الهاك دبليو ويدوك الهاك دبليو وجلكيو كوهاك دبليو وجي كولك هاك والجانيتو هنيا ونيرو هاك ونبيوني هاك دبليو وجي مهامدا سال الله إليه وإزلوم هاك وزي سيغتيو هاك آلهم إسلامت لو كوي بك إيمانتو دبليو وجي إليك توكلت دبليو وجي إليك أنبت دبليو وجي بيك كيسامت دبليو وجي إليك هاكومت فاكفر لي موكادمت وومي أكرت وومي أزروت وومي تلانت أنت المكدم دبليو وجي أنت الميوكر لو إله إلي أنت أو لو إله كيرك all the praises are for you, you are the holder of the heavens and the earth, and whatever is in them. All the praises are for you, you have the possession of the heavens and the earth and whatever is in them. All the praises are for you, you are the light of the heavens and the earth, and all the praises are for you, you are the king of the heavens and the earth, and all the praises are for you, you are the truth and your promise is the truth, and to meet you is true, your word is the truth and paradise is true and hell is true and all the prophets, peace be upon them, are true, and Muhammad is true, and the day of resurrection is true. O all, I surrender my will to you, I believe in you and depend on you. And repent to you, and with your help I work you, with my opponents, the non-believers, and I take you as a judge, to judge between us. Please forgive me my previous and future sins, and whatever I concealed or revealed, and you are the one who make some people forward and some backward. There is none to be worshipped but you. Sufyan said that فاصلة عليا Abdul Karim أوبومة يوادد to the above, وولي هولي وولك واتويلي بلي there is neither might nor power except with all. سهي البكوري 1120 https://sony.com/بكوري:1120